السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. معكم سلمى من قناة سلمى سالومي المطبخ والابداع. اول ما نبدا قبل ما نبداو هذا la vidéo نصليو على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم صل وسلم عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم البنات جبت لكم فيديو شوية مختلفة، مانيش موالفه ندير هذا النوع تاع الفيديوهات، بصح بما اني يعني قضيت كيما نقولوا الشهر تاع سبتمبر، بغيت نعت لكم واش درت والفكرة اللي راني معوله يعني نديرها باذن الله، اللي هي كرتونة رمضان. وش هي البنات كرتونة رمضان؟ اذا ما كنتوش تعرفوها ولا ما سمعتوش بها يعني ولا ما عندكمش فكرة عليها، ويعني انا اول مرة راح نديرها. كنت نتفرج هكا في الفيديوهات تاع التنظيم هكا تاع كيما نقولوا الاقتصاد وهذو الحوايج، وعجبتني الفكرة بزاف، راهم مطبقينها. ماهيش ملزمة يعني انكم ديروها، اللي بغات توفر، اللي مثلا الدخل تاعها كيما نقولوا قليل، تبدا تلم بشوية بشوية، يجي رمضان اذا كنا ملحيين ان شاء الله تلقاو رواحكم مخبيين شوية حوايج تنقصوهم عليكم، خشتوا المصروف تاع رمضان يعني تقريبا يكون مدوبلي على الشهر العادي. وانا بما انه هذا الشهر يعني ما عنديش مصاريف زايدة، مثلا ما عنديش فاتورة تاع électricité، ما عنديش هكا حاجة تاع الطاكسي ولا، قلت علاش لا راح نستغل هذه الفرصة اني نخبي شوية حوايج رمضان. اذا حيانا ربي ان شاء الله، اذا متنا واش راح نديرو اذا مت يصدقوهم ولا ما يستعملوهم ما عنداليش. المهم هذه هي الفكرة، انه مثلا قلت لكم تخبي شوية حوايج برك هكا زايدين، ولا تشري حوايج زايدين كيما نقولوا وتحطيهم هكا مخبيين حتى لرمضان ان شاء الله تلقاي déjà عندك شوية زايد. هنا البنات راح نعد لكم هذه القضية تاعي، راح نعطيكم حتى الاسعار تاع الحوايج يعني باش تشوفوهم وتكومباريو بينكم وبين الاخر، بين مثلا الجهة تاعكم ولا حابة تقضيو ما عندكش الاسعار وشي هما. راني راح نعطيكم الاسعار ونعطيكم يعني واش جبت. انا جبت حوايج كيما نقولوا اللي يكفيو العائلة تاعي، كيما نقولوا راني من كيما نقولوا يعني من تجربتي من هكا الايامات اللي فات والشهر اللي فات شهور اللي فاتوا، عن بالي واش نستهلكو الحوايج اللي ما ناكلوهمش راني ما نشريهمش. كاين حوايج ما يشتيوهمش هكا، قلت ما كان له يعني خسرت دراهم ونحطهم فرات. نبداو البنات. عندي هنايا شريت قرعه تاع الزيت هذه الكبيرة تاع 5 لتر دير 65,000، ها هي كي دير 65,000. شريت نقولكم هكا les prix liquide تاع بريلاكس اللي هو تاع الماعن هذا، ها هو كي شريت هذا الكبير، الكبير يدير 20,000. زيدو مارغرين لابال شريت 3، راني نتبع مع la liste. شريت 3، راح نحاول نستعمل 2، وحده راح نخبيها مع الاخر في الكرتونه تاع رمضان. عندي l'eau de javel تاع تاست يدير 8000، ها هو كي انا نشتي هذا كعاد فيه هذا ال bouchon، خشتو كي تستعملوه هذا ال bouchon عنده واحد الفم هكا ساهل في الاستعمال، يدير 8000. زيدو ها شريت هذاك ال film transparent، هذا راح نخبيه كعاد déjà شريت المرة اللي فاتت وراهو باقي لي هكاك même pas ما حليتوش، راح نخبيه. وشريت هذا ثاني تاع كوتاكس، rouleau كوتاكس ها يدير ب40,000، ها هو كي هذا ثاني حنخبيه كعاد déjà عندي تاع الشهر هذا، تاع الشهر اللي فات شريت منه وبقاو لي منه 3 باكيات ولا 4 والله ما عمبالي. المهم هذا كيما راهو هكا راح نخبيه رمضان باذن الله، خشتو نحتاجوه بزاف يكون القليان. المهم هذا راح نخبيه هو وهذا ووحده هكا تاع مارغرين لحد الساعة. هذو هما. نكمل لكم. عندي ثاني سيم. Good Cat هذه المقارونه. وراحت قلت لكم ها هي كي شريت paquet تاع مقارونه، هذه هي دير 6000 بربوشه، paquet يدير 13000. انا زعما مديت له الورقة تاع الشهر اللي فات فيها زوج باكيات، وبصح هذاك الخدام حط لي فرد وحده، يسمى قادر نضطر نزيد نشري paquet. زيدو بقى l'eau aromatisée المازهر، هاي يدير 6500، والخل حتى هو 6500. وراهم الماء والخل، ها اي مازهر والخل ها هما كي هذو ثاني عندي، مالا درتهم نخليهم باذن الله في كرتونة رمضان. زيدو درت هذا وشي papier hygiénique، ها هو كي يدير تعوافه، وراهو هاي تتخلط لي مع الورقة، هاي يدير 13000. ها هو كي عندي ثاني صابون سيدو، ها هما كي جبت زوج، واحد راح نخبيه وواحد نخليه نستعملو في هذا الشهر ان شاء الله. زيدوا البنات، وين لحقت؟ المرجان هذا sucre glace، ها هو كي ثاني حتى هو راح نخبيه، كعاد déjà راه هو كي عندي صافي، هذا مانيش حنستعملو، حنخبيه باذن الله رمضان. عندي ثاني وين لحقت؟ lave-sol امير، ها هو كي هذا تاع هذا الشهر، ريحته تهبل البنات، اذا بغيتو تشريو ها هو كي امير هذا يهبل، هذا يبيع فيه ب 16500. منا شريتو الحانوت اللي حدايا شريتو حتى ب 19000. يعني احسن حاجة انكم بنات تشريو من supérette، يكون يدير les promotions، يكون تبعوا هذوك تاع الفيسبوك. كيما انا هنا شريت من عند هذا supérette البركة، حوايجو يعني ملاح، وكيما نقولوا les prix تاعو بزاف مساعدين. زيدوا البنات وين لحقت؟ العيش ثاني شريت paquet عيش، وينو؟ ها هو كي يدير 6500. درت واش سميوها la levure chimique تاع القطوات، ما عرفتش شفتها، ها هي. المهم شريت منها 10، دير هاي ب7000، مدايرها ب700 فرنك كيما نقولوا الوحدة، 10 يجيوكم ب7000. كيما قلت لكم هذاك rouleau Kotex ب40000. l'Orange Clean تاع واش اسمها تاع la vaisselle، ها هي كي يدير 65000. انا نستعمل هذا يهبل، من نهار شريتها هذا هو اللي نستعمله، وندير معاه الملمع هذا، هو وعنده الملمع تاعو. اصبروا برك نوصل باش ما يتخلطوليش. ها l'Orange Clean و liquide de rinçage، شريت هذا تاع Force Express ثاني، ها هو كي يدير 20000، 20500 فرنك. هذو البنات في زوج عندي درك، يعني ويكفيوني الشهر، مازالوا معمرين. هذو في زوج راح نخبيهم باذن الله رمضان، خشتو رمضان هذاك هو الماعن ومنا اكيد راح يكون déjà عندي شوية، ونزيد له هذا باش يكفيني، normalement يكفيني في رمضان. وهذا يعني راكم ما تستعملوش زعما قرعه كاملة ولا من مده لمدة تطلب هي منكم هذا الملمع وديروا لها حتى تتعمر. كش نهار باذن الله البنات نصور لكم كيفاش la vaisselle ونحكي لكم عليها شوية. اذا بغيتوا نحكي لكم يعني قولوا لي برك ندير لكم فيديو باذن الله. زيدوا البنات عندي confiture تاع عمور، confiture وين راهو؟ ها هو كي. Voilà، ها هو كي يدير وينو يدير 16,000. طوماط كاب انا درت له زوج، طماطم ثاني درت له زوج ودار لي فرد وحده. يبيع فيها ب 16,000. الهريسه تاع كارا ثاني جبت زوج، ها هي كي دير 7500 الوحدة. نستعملو حنا تقريبا زوج هكا، زوج ولا ثلاثة، كي نكثرو ثلاثة في الشهر. زيدوا البنات السكر سيفيتال 2 كيلو ب 18,500، ها هو كي. شوفوا البنات كيفاش راح ندير مع السكر. انا déjà راه هو كي باقي لي السكر من الشهر اللي فات. مادام بقى لي السكر تاع الشهر اللي فات، هذه راح نخبيها في كرتون رمضان ونخدم بالسكر اللي بقى لي. اذا شت باللي راني احتجت مثلا استعملت اكثر من يعني وش بقى لي، راح نحلها عادي، نحلها نقص منها ونخلي الباقي. السكر ما راح يروح ما يجي، نعاود نربطها في sachet ونخليها مع كرتون رمضان حتى للشهر الجاي. نحي هذه مثلا اللي بقات لي وندير وحده جديدة تكون مكاشتيه. فهمتوني كيفاش البنات؟ هذه هي، قلت لكم هذا السكر يدير 18,500 2 كيلو. عندي شريت ثاني ال thon، ها هو كي شريت هذه تاع ثلاثة ب شحال؟ ال thon ب15,000. شريت الربح، ها هو كي الملح 5000، راهو déjà عندي، هذه راح نخبيها عندي تكفيني الشهر هذا وتزيد لي على بالي شوية من الشهر الجاي. صافي، ما نشحن نستعمل هذه، راح نخليها للشهر الجاي الكرتون رمضان باذن الله. زيدوا la levure تاع الكسرة، ها هي كي شريت هذه الصغيرة برك 16,500. زيدوا العدس والروز تاع الميزان، ها هما كي نشري. على بالي يعني باللي العدس مثلا هذا يكفيني، ندير كيما نقولوا نص رطل، نص رطل يكفيني للشهر، وحتى المرة اللي فاتت بقى لي منه. الروز شريت منه كيلو تاع الميزان هذا، واللوبيا ما دارها ليش، ما دارليش اللوبيا. البنات العدس الاحمر الكيلو تاعو ب20 mille، دار لي جا ب5000، والروز ب17,000. البنات المهم هذو هما normalement، هذا هو كلش normalement، ما نسيت والو. كيما الاخر liquide تاع القش تاع الماشينه عندي، ما شريتش هذه المرة. على واه ما شريتش؟ كعاد déjà راني شريت ما كيما نقولوا حوايج زايدين باش نديرهم في تاع رمضان. الشهر الجاي باذن الله نكون نقصت شوية حوايج، وهذاك هو يكون هو قد قد خلص لي نشري liquide تاع الماشينه تاع القش. واعتذر على هذا الصوت المزعج، ضربني الهواء. دركا البنات تروحوا معايا نديروا شوية الحوايج اللي قلنا راح نخبيوهم، نحطهم في الكرتونه تاع رمضان. وها هو ثاني البنات ال papier aluminium، ما دارليش ورق الزبده. من بالكم بعثت له الورقة تاع المرة اللي فاتت ما شرينا عليه. هذه كما راكم تشوفوا البنات كلش جا 526,000. درك مازالوا لي شوية حوايج كيما مثلا الفرماج شريتو، زيدو هكا كي نبغيو مثلا ياغورت ولا حوايج هكا نشريهم منا برك من الحانوت. مازال لي الدقيق، الفرينة ما شريتش، كعاد بقات لي من المرة اللي فاتت، شريت تاع 5 كيلو ما استعملتهاش بزاف، راه هي كي بقيت لي فايت النص ما شريتهاش. زيدو هادو هما يعني الحوايج اللي نستعملوهم حنا. السباغيتي ما شريتش، راهي باقيت لي، كي نديرها ما يشتيوهاش بزاف، مالا ما شريتهاش هاد المرة، déjà راهي عندي. القهوة عندي ثلاث باكيات بعثتهم لي حبيبتي. زيدوا البنات وش هو ثاني؟ هذيك شخشوخة الظفر راهي عندي. Paquet محطوط من يهواه ما ناكلوهاش تقريبا. تليتلي وهذوك ثاني ما عندنا حاجة هكا فيهم طول. هذو هما البنات يعني. ومن بعد يبقى لي هذيك، تبقى لي القضية هذيك اليومية تاع الحليب، البيض، الخبز، هذوك ندير لهم كيما نقولوا مصروف تاعهم اليومي، باينين حوايج خفاف برك. هذو هما ان شاء الله ربي يطرح فيهم البركة، بدون تبذير وبدون تمشتيق كيما نقولوا، حوايج كيما نقولوا في العادي، وان شاء الله ربي يحط فيهم البركة. اللحم هاو باين ما شحال نشريه درك مع ال supérette، اللحم نشريه وحده، وانا ما نشريش زعما quantité تاع الشهر كامل، لا، كل مرة نشري طرف نطيب به وخلاص. هذه هي. كما قلت لكم هاي نديرو الكرتونه تاع رمضان ان شاء الله. شوفوا البنات، انا جبت هنايا porte-manger من هذو اللي كبار هكا، ونحط فيها عندي هنايا سميولي السكر. شوفوا ندير زوج. هنايا عندي العسل، ها هو كي مدتولي ما راح نخليه هذا ثاني ان شاء الله رمضان. ندير هنايا العسل، اصبروا ندير هكا شغل وحده تاع هكا مواد التنظيف وهذوك، ووحده نديرها المواد الغذائية. نزيد نحط هذه وهذا هكا، ندير مازهر والخل وهذا. دوك المهم نشوف كيفاه نخبيه. نحط هذا نديرو هنا وهذا، ومنا ندير هذا الملح. Voilà البنات، شوفوا كيفاه ربي يبارك. ان شاء الله الشهر الجاي نزيد شوية حوايج. بالنسبة لكرتون رمضان راني كتبت الحوايج اللي نحتاجهم انا، يعني ليا انا كيما مالفا نخدم. درك نعتهم لكم ونعت لكم القائمة اللي درتها، هزوا منها افكار، نحيو الحوايج اللي مثلا نتوما ما تستعملوهمش، ولا نقصوا في ال quantité، ولا زيدوا كيما مالفين نتوما تفوتوا رمضان تاعكم. شوفوا البنات، نبداو بسم الله. انا هنا كتبت ورقة هكا وكتبت فيها تحدي رمضان. واش درت؟ درت هنايا الزبدة، درت 4 باكيات. على واه درت 4؟ درت حساب تاع العيد، فهمتوني البنات، القطوات تاع العيد. درت على الاقل الزبدة ندير 4 منها نخدم بها في رمضان، مثلا زوج ولا هاني ندير قطواتي تاع العيد. الطماطم تاع ال boîte درت 3، كعاد خشتو نستعملو الجاري. حنا ما عمباليش نتوما، بصح حنا في الشرق كيما الجاري ديما كاين في الدار ونحتاجو الطماطم. انا درت 3، عفوا، اذا انا درت 3 مثلا، اذا بقات لي هاي تبقى لي للشهر اللي وراه. الخميره تاع الكسرة هاني ندير وحده كبيرة. السكر درت 3 كيلو، السكر glacé وحده. درك مثلا انا شريت درك السكر glacé، دوك نجيب ستيلو نحي السكر glacé. الزبدة هنا في عوض ما راهي كي 4 نعاود نولي نردها 3. درت النشا 10,000، ايزيس واحد كبير، liquide vaisselle هاني شريتو هو والملمع. من بعدا راح نكوشيهم نحيهم. عندي الزيت 5 لتر، عندي العسل هاني نحيه، القهوة هيا كي عندي déjà نحيها. خي قلت لكم déjà راهم عندي 3 باكيات مخبيين، دوك نجيب واحد نحطو مع هذو. liquide تاع القش درت 3 لتر، الملح راني شريتو، الخل نحيتو، مازهر نحيتو، الروز كيلو. درك قادر مثلا من رمضان باذن الله كيما الشهر هذا اللي فات بقى لي من الروز ما استعملتش كيلو كامل، راح كيما نقولوا من هذاك اللي يبقى من الشهر مثلا هذا والشهر اللي جاي هكا لمو يجيني حق كيلو، هذاك هو نخليه نعاود نديرو في كرتون رمضان. فهمتوني كيفاه؟ عندي ال flan، السمن، جافيل، سانيبون، لحظة، شوكولا دادا، chocolat à tartiner كبيرة. الهريسه زوج، بربوشه رقيقه يعني باش نديرو المسفوف، الفارينه، خميره الحلويات. كيما خميره الحلويات قادر درك نقص مثلا 4 ولا 5 نخليهم هنايا، والشهر الجاي ثاني نحي 4 ولا 5 هكا البنات، حتى يوصل رمضان ان شاء الله نلقى روحي déjà عندي 10 ولا 10 باكيات ولا يكفيوني رحمه ربي. عندي قلت كيلو كاوكاو. الكاوكاو نخلي مثلا حتى يلحق شوية رمضان ونشريه مثلا شهر قبل ولا، ونخليه نحطو في الفريجيدار، نقليه وكلش ونحطو في الفريجيدار تاع ندير به مثلا تحليات هكا، نخليه ماشي للعيد، هذا تاع رمضان باذن الله. هكا راني نقول وما نعرف. الالومنيوم هاني شريت، ورق الزبدة قلت لكم ما دارهوليش معليش نخليه المرة الجاية باذن الله. ورق الشفاف هذاك ال papier essuie-tout راني شريتو. النيلو تاع الطابله ما شريتوش. ساشيات تاع اللحم هذو ثاني كان نخرج هكا ونلقاهم نشري paquet ونحطو باش من بعدا في رمضان باذن الله راح يكون عندنا اللحم اسمها بكميات اكبر كما نقولوا. المهم راح نحتاج ساشيات باش ديما على الاول نشري هكا اللحم ونقصوه يخي شتو ونديروه في ال congélateur، ومنا نحتاج ساشيات نلقاهم واجدين. عندي الزبدة تاع اوبلين تاع زبدة التوريق نخدمو بها العجينة المورقه، سائل اليدين، وصابون سيدو ثاني هاني شريتو، هيه نسيت نحطوه معاهم. صافي درك راح نزيد صابون سيدو، نزيد في اصبروا نجيبهم راني متحمسة. اكتبوا البنات شتو والله غير الكتابة صح راهي كي دير فرق، كي تكتبوا ما تنساوش وهكا تخدموا على هذيك الحاجة، مش كيما تقعدوا غير تخموا فيها في ريوسكم. واش قلنا نزيد الخميره ها هي كي شوفوا ديما، بصح شوفوا la date البنات، اذا شفتوا la date تاع الحاجة هذيك قربت، كي تشريو اشريو تولهوا la date وجيبوا حاجة اللي مازالت ما تموتش دركا باش تخبيوها وانتم مطمنين. مثلا هذه راهي حتى 2027 ان شاء الله، صافي مازالت راح نخبي هنايا، نخبي غير 4 ونخلي 5 الشهر هذا ان شاء الله. ها هي كي قلنا، وزدت هنايا الصابون ونجيب القهوة برك نخبيها. ها هي كي البنات. المهم هذه هي حصيلة هذا الشهر لتحدي رمضان، كرتونة رمضان، porte-manger ات رمضان. الحمد لله ان شاء الله ما نحتاجش وما نجبدهمش. وهذه هي البنات، ان شاء الله تكون الفكرة عجبتكم وفادتكم. الناس اللي مش مقتنعين بهذه الحكاية تاع كرتونة رمضان، شتوني عيد نهضر، اللي مش مقتنعين بهذه الفكرة يعني عادي البنات، كل واحد يمشي بقناعاته. انا قلت لكم jamais درتها وهذا اول عام راح نديرها، بصح باذن الله انا تبان فكرة مليحة، خاصة نقول لكم لمن هي مليحة، للناس اللي مثلا راهي تسلك في الديون، ولا الناس اللي شهريتها ضعيفة، انك تنقصي مادام الشهر راهو باكي واسع عليك، مع انه هذا الشهر شوية راهو فيه الدخول المدرسي، بصح الحمد لله يعني كما نقولوا حتى الحوايج تاع الدخول لهذا العام راه ماكي الحمد لله، يعني حطوا الرحمة في الحوايج، في القش، في الكرطابلات، في الادوات، يعني ماهوش راح يكون ضغط كبير كيما العوام اللي فاتوا. انا كيما الكتب، انا شخصيا يعني بني دبرت له كيما نقولوا الكتب، صافي مانيش حنشري بزاف، فهمتوني كيفاه. الادوات المدرسية شرات لهم اختي في زوجولاتي، عاونتني يعني كثر خيرها وربي يقبل عليها. صافي كيما نقولوا كي في الحساب تاع الشهرية سما نقدر شوية هاد الحوايج يعني نخبيهم عادي، مانيش حننظر. هذه هي الفكرة تاع la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا بغيتوا اي افكار اخرى قولوا لي. اذا ما زلتوا معايا في la vidéo كملتوها معايا للاخير نقول لكم شكرا، واذا ما كنتش مشتركين في القناة اشتركوا فيها باش يوصلكم الجديد باذن الله. خليكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.